السلام عليكم. النهارده هنشرح ازاي تفك باسورد بايوس للاب توشيبا ساتلايت سي 850 او سي 855 او جميع فئة السي. الادوات اللي مستخدمه معانا النهارده مفك وجفت. زي ما احنا شايفين ان اللاب طالب الباسورد واحنا معناش الباسورد. اول حاجه هنعملها ان احنا نطفي اللاب، وهنفك الجزء الخلفي بتاع اللاب اللي هو مغطي الرامات والهارد والبطاريه الداخليه بتاعه اللاب. وباستخدام الجفت هنعمل قفله على الجمبر بتاع الباسورد. الجمبر بتاع الباسورد في الجزء ده هنعمل قفله بالجفت وهنقيد الجهاز في نفس الوقت. وبكده الباسورد راح والجهاز قاد من غير باسورد. وعشان نتاكد هنرستر اللاب ونشوف هيطلب مننا باسورد تاني ولا لا. كده اللاب قاد معانا من غير ما يطلب باسورد. اللاب ده دلوقتي هنفكه حته حته وهنغير له الكابل بتاع الشاحن. لو عايز تشوف الكلام ده حصل ازاي هسيب لك الرابط تحت الفيديو. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب، ولو استفدت من الفيديو شيره عشان غيرك يستفيد منه.